ازيكم؟ انا نورة ودي قناتي كوكينج تي في مع نورة. هنعمل معاكم النهاردة كيك 3 طبقات. كيك شوكولاتة تحفة جدا، هيوديكوا في حتة تانية خالص. بجد حاجة كده تحفة، كأنك بتاكلي تورتة جاتو. وكمان هنعمله من غير بيض. هنشوف الطريقة مع بعض ونشوف مقاديرها سهلة جدا ومتوفرة في كل بيت. يلا بينا نشوف الطريقة، وكمان طريقتنا النهاردة من غير بيض. يلا بينا نشوف مقاديرنا. اول طبقة معايا هنزل بنص كوباية من السكر، عليهم نص كوباية من الزيت النباتي. يا ريت الزيت يبقى حلو عشان الطعم هنا معتمد على الحاجات دي. ونص كوباية من الزبادي. يبقى عندنا نص كوباية من السكر، نص كوباية من الزيت، ونص كوباية من الزبادي. هخلط المكونات دي مع بعض لغاية لما ادوب السكر خالص. مش شرط بالمضرب الكهربائي، لو ما عندكيش مضرب عادي بالمضرب اليدوي، ما بتاخدش وقت اصلا خالص. هضرب المكونات دي مع بعض لغاية لما القوام يوصل عندي زي ما هوريكي كده، او لغاية لما تحسي ان السكر داب خالص. تمام. ما تنسيش بقى تدوسي لايك وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلك كل حاجة جديدة انا بقدمها. بصوا السكر عندي اهو داب خالص. هبقى محضرة بقى المكونات الجافة اللي هي عبارة عن كوباية من الدقيق، عليهم ربع كاكاو خام، ربع كوباية من الكاكاو الخام، وعليهم معلقة كبيرة من البيكنج باودر، وعليهم معلقة صغيرة من كربونات الصوديوم. دي بديلة للبيض، بيرفع عن الكيك وبيخليه هش كده وطري. وذرة ملح طبعا. دي المكونات الجافة. هننخلهم كويس. لازم ننخل المكونات بتاعتنا كويس عشان لو في اي تكتلات ما يبوظليش الكيك بتاعي. هنخل بقى المكونات دي كويس جدا. وهقلب بعد كده تقليب خفيف، يعني هقلبها بس. بصوا التكتلات اللي بتبقى في الكيك في الدقيق والكاكاو والحاجات بتاعتي اللي انا بحطها الجافة، كل ده بيبوظ لي الكيك عندي وبيخليه مكتوم. اقلب بقى بالمضرب كده اليدوي تقليبه كده، اقلب المكونات بس في بعض. الكيك ده طعمه جميل جدا جدا، مش هتبطلي تعمليه من كتر حلاوته وسهولته. طعمه جميل جدا جدا، والله جربوه يا جماعه هيعجبكم قوي. انا هنا هبقى مجهزه معايا نص كوبايه من اللبن، عليهم معلقتين تاني من اللبن برضو. ليه بقى؟ عشان احط نص كوبايه وهقلب كده. لو لقيتيها تقيله حطي معلقتين كمان، يعني لو لقيتي عندك القوام تقيل. انا مش عايزه القوام تقيل، انا هوريكي القوام اللي انا عايزاه دلوقتي. بصوا انا هنا نزلت بالمعلقتين تاني. انا مش عايزه القوام بتاعي يبقى تقيل كده. بصوا قوامه تمام قوي كده. هبقى محضره هنا الصينيه اللي انا هعمل فيها مقاس 20. دهنيها بس بالزيت او بالزبده زي ما انت عايزه. وهعمل كده بالستيك بحيث ان انا افرغ الهواء جه خالص قبل ما احطها في الفرن. هنحطها في الفرن على درجه حراره 180. وهعمل تاني طبقه عقبال ما الكيك بتاعي يستوي. ده الكريم شانتيه اللي انا بستخدمه خام. خدت منه كوبايه. انا بحب استخدم دريم ده عشان كتير سالوني بتستخدمي كريم شانتيه خام ايه. عليهم معلقتين كريم باستري او باستري كريم. الباستري كريم ده بيودي الكريم شانتيه في حته تانية خالص. عليهم كوبايه من الميه المتلجه. وهنزل وهضرب واحده واحده لغايه لما اعوز ميه او لبن احط. عشان الكريم باستري ده بص بيخلي عندي القوام تقيل، فانا هنزل واحده واحده بالايه بالكميه اللي انا عايزاها لغايه لما يوصل عندي للقوام اللي انا حباه. الكريم باستري بيدي طعم حلو جدا. الكريم باستري ده بنشتريه عادي من عند العطار زي الكريم شانتيه. ممكن تجيبي الكريم شانتيه خام او علبه زي ما وريتك. بصوا لغايه لما يعمل عندي المنقار ده تعرفي ان القوام معاكي تمام. تالت طبقه معايا بقى، انا حطيت طبق الكريم شانتيه في التلاجة وهعمل تالت طبقه. حطيت نص كوبايه من السكر،
عليهم نص كوباية من اللبن، يبقى نص كوباية من السكر عليهم نص كوباية من اللبن، عليهم ربع كوباية من الكاكاو الخام الفاتح. في كاكاو خام فاتح وفي كاكاو خام غامق، اللي انت تفضلي حطيه. بس يا ريت الصوص بتاعي، الصوص ده تحفه جدا جدا جدا، هتعتمديه في حاجات ياما جدا. هضرب بقى المكونات دي مع بعض كويس جدا، وهكون مجهزه معايا بره نص كوبايه من الزيت، هنزل بيها واحده واحده. لو حسيت ان القوام بتاعي محتاج زيت تاني بحط، بنزل كده بالزيت واحده واحده لغاية لما القوام عندي يتقل زي ما هوريكي دلوقتي. تمام قوي. بصوا قوامه بجد الكيك ده تحفة، قابل للدهن، ممكن تعتمديه في حاجات ياما جدا. كده الكيكة طلعت وبردت. بصوا الكيكة مش محتاجة ان انا اسقيها، طرية جدا هشة وتحفة بجد. هبتدي احط الطبقات بتاعتي. هنزل بالكريم شانتيه الاول. لو عايزة تحطي عليه كاكاو، بس انا حبيت ان الكريم شانتيه يبقى زي ما هو ابيض، ما احطش عليه كاكاو، بحيث ان الشوكولاتة الكيك عندي شوكولاتة. وكمان هحط طبقة من فوق تاني اللي هي الصوص اللي احنا عملناه بالشوكولاتة. تمام سويتها كده. هنزل بقى عندي بالصوص اللي انا عملته. بصوا الصوص ده بجد والله يا جماعه جربوه، مش هتعملوا غيره اصلا، سهل وبسيط وطعمه تحفه جدا. تمام كده جهزت معايا. هبتدي زينها باي حاجه انت عندك بقى، مش شرط زيي انا. هنا بشرت شوكولاته، كان عندي شوكولاته بشرتها وهزين بيها. وكمان عندي فورماسير هزين بيه، اللي موجود عندك زيني بيه. جربوا الكيكه دي هتعجبكم جدا. يا ريت تقولي لي ايه رايكم لو عجبتكم النهارده. تحفه وهشه وطريه، وطعمها هيوديكي في حته تانية خالص. تعالوا بقى نقطعها مع بعض ونشوف الجمال. بصوا بجد جميله جدا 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 والله العظيم يا جماعه. حاسه ان انا باكل تورته كده او جاتوه، وسهله جدا زي ما انتوا شفتوا، بسيطه ومش محتاجه مقادير كتيره جدا، وكمان من غير بيض. يعني حاجه جميله جدا جدا. بصوا الجمال، جربوها. يلا حبايبي، لو الفيديو عجبكم ما تنسوش تدوسوا اللايك وتشتركوا في القناه. مع السلامه.